بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو مع تتمه التمرين ديال لي كوادريبول. واليوم غادي نشوفوا الماتريس لادميتونس ديال داك الكوادريبول اللي كان عندنا، ولكن انطلاقا من الناس من الماتريس امبيدونس. صافي غنشوفوا جوج طرق كيفاش نخرجوها بالماتريس امبيدونس. تخرج الماتريس امبيدونس الشكل ما رسمتوش على حساب السبوره، يمكن ترجع للحصه السابقه، اصلا خصك تكون شفتي الحصه السابقه باش تشوف كيفاش خرجنا الماتريس دامبيدونس. ودابا نمشيو نخرجوا الماتريس دادميتونس. إلا جيت سولتك على الماتريس دادميتونس شنو هي ليكواسيون ديالها، خصك تقول لي بلي هي اي ان تساوي لنا إيكغيك ان ان في ان بلس إيكغيك ان دو في دو، وبالنسبة ل اي دو كتساوي لنا إيكغيك دو ان في ان بلس إيكغيك دو في دو. يعني دابا غنستعمل الطريقه الاولى هي بهذا السيستيم ديكواسيون. غنخرج شنو هي إيكغيك 1 إيكغيك 1 إيكغيك 1 2 إيكغيك 2 1 إيكغيك 2 2. إذا كي غادي نديرو ليها غنبداو من السيستيم اللي عندنا ديال الماتريس. شنو الماتريس امبيدونس؟ صافي من السيستيم ديال الماتريس امبيدونس غنحاولو نجبدوه. كي غنديرو نحاولو نجبدوه غنمشيو نخرجو مثلا ايدو كتبان لي ساهل انني نخرجها من غولاسيون واحد. صافي اي ان تجي معقده شويه. نخرج ايدو اش كيساوي لي ايدو؟ شنو كيساوي لي ايدو انطلاقا من غولاسيون واحد؟ راه هي في ان على زد سي كومبلكس. صافي هي في ان على زد سي كومبلكس ناقص ار بلس زد سي كومبلكس مقسوم على اش؟ على زد سي كومبلكس مضروبه في اش؟ مضروبه في اي ان. ما درتش والو، هادي جبت انا الطرف وقسمت كلشي على زد سي كومبلكس عطاتني ايدو شحال كتساوي. صافي غنمشي ندير دابا هاد ايدو اللي خرجت لي هنا غنمشي نعوضها هنا. صافي هاد ايدو اللي خرجت لي هنا غنمشي نعوضها تما. نمشي نعوض ايدو بالقيمه ديالها. صافي غنعوض ايدو بالقيمه ديالها. اذا غنمشي نعوض ايدو هنا شنو غتولي ليا؟ ملي نعوض ايدو تما غتولي ليا في دو شنو كتساوي ليا؟ هي زد سي كومبلكس اي ان، وهنا بلوس شنو؟ زد سي اللي كانت عندنا زد سي كومبلكس بلوس زد ال كومبلكس مقسوم على اش؟ مقسوم على زد غنضربو في ايدو عاد نضربوها فيها. يعني ايدو شنو هي؟ هي في ان على زد سي كومبلكس، وهنا ناقص شنو؟ ار بلس زد سي كومبلكس مقسوم على اش؟ على زد سي كومبلكس مضروبه في اش؟ مضروبه في اي ان. اذا هنا غادي نشرب. صافي دابا عاودت ايدو هنايا عاودتها بالقيمه ديالها اللي خرجتها من غولاسيون واحد. بحال اللي كنحل واحد السيستيم ديال جوج المعادلات. ف في دو شاش با كتساوي ليا؟ هي زد سي اي ان. صافي وهنا بلس اش بلس زد بلس زد ال على زد سي. يعني زد هادي ديالها سيمبليتي، هاد زد هادي اللي كاينه هنا ديالها زد سي راه كنبقى نساوي ما خصناش نساوي زد سي. اذا هنا عندنا زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مقسوم على اش؟ على زد سي كومبلكس فاش في ان. وهنا ناقص اش؟ زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس ناقص هي حطيناها. وهنا زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مضروبه فاش؟ ار بلس زد سي كومبلكس مقسوم على اش؟ على زد سي كومبلكس ومضروبه في هاد اي ان. صافي باش تبان لك راه مضروبه هنا في اي ان. اذا مضروبه فاش؟ مضروبه في اي ان. الا جبت انا هاد الغولاسيون هادي كامل، هاد الغولاسيون هادي كامل وجبتها من الطرف الثاني، ولا قبل ما نجيبها من الطرف الثاني كيبان لي هنا عندي اي ان. صافي كيبان لي عندي اي ان. اذا هذه نديها من الطرف الثاني. اولا هذه نديها من الطرف الثاني. شنو غتولي لي؟ في ناقص اش
ناقص زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مقسوم على ايش؟ على زد سي كومبلكس. هادي فاش مضروبه في في ان. اش كتساوي لينا؟ هادي الزيت حطيتها هنا. نعمل في اي ان عامل اش؟ زد سي بلس شنو؟ ولا موا، حيت عندي هنا موا شنو؟ موا هاد لامبيدونس اللي عندي هنا طويله شويه ولكن ما نكمل دير هي زد سي. هنا زد سي بلس زد ال مضروبه في اش؟ ار بلس زد سي. باش ما نبقاوش ماشيين معذبين حنا معاها طويله بحال هكا، هادي كامله غنسميها زد ام. سميتها زد ام كومبلكس وصافي. غنسميها زد ام كومبلكس اللي شنو كتساوي لنا؟ هي زد سي ناقص على زد سي كومبلكس. هنا هي شنو؟ هنا زد سي بلس زد ال عامل ار بلس زد سي كومبلكس. صافي بلس زد سي كومبلكس. اذا هذه كامله نسميها انا زد ام. باش ما نبقاش نكتب هاد الكتابه كبيره السبوره ما كتسعفنيش. هنا اي هذه اي ان نضربها في اش؟ في زد ام. فإلا بغيت انا نرجع لهنا نمسح هذا باش تبان لكم الفوق. الا بغيت انطلاقا من هنا، الا بغيت اي ان اش كتساوي ليا؟ اي ان اشنو كتساوي انطلاقا من هنا؟ غتكون هي واحد على زد ام، حيت غنقسمو عليها هنا، حيت خصني نقسم عليها باش نلقى اي ان. واحد على زد ام كومبلكس نضربو في اش؟ في دو، وهنا ناقص زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس مقسوم على ايش؟ على زد سي كومبلكس مضروبه في زد ام كومبلكس. قسمنا عليها زد سي كومبلكس مضروبه في زد ام كومبلكس، بحيث ان زد ام راه هي زد سي كومبلكس ناقص زد سي كومبلكس بلس زد ال عامل ار بلس زد سي على زد سي كومبلكس. صافي هنا قسمنا عليها، يعني ضربنا زد سي كومبلكس في زد ام، وهنا غنضربها في في ان. ودابا خصك الملاحظه. شنو هي هذه الملاحظه؟ شوف معايا اي ان هنا اش كتساوي ليا؟ هي ايكغيك ان ان مضروبه في في ان. يعني داكشي، يعني حنا لقينا التعبير في اي ان، داكشي اللي غيكون مضروب في في ان راه هو ايكغيك ان ان. يعني هذا شنو هو؟ الناقص ديالو هذا راه هو ايكغيك ان ان. صافي ايكغيك ان ان راه هو هذا. وبالنسبه لداكشي اللي مضروب فاش؟ في في 2 شنو هو؟ هو ايكغيك ان. هذا واحد على زد ام راه هو ايكغيك ان. اذا دابا عاد تكتبوا لي ايكغيك ان ان هي ناقص زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس على زد سي كومبلكس في زد ام كومبلكس، حيت ان زد ام كومبلكس هي زد سي كومبلكس ناقص زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس عامل ار بلس زد سي كومبلكس والكل على زد سي كومبلكس. صافي هذه بالنسبه ايكغيك ان ان. بالنسبه لايكغيك ان 2 شنو هي؟ هي واحد على زد سي كومبلكس ناقص زد سي كومبلكس بلس زد ال كومبلكس عامل ار بلس زد سي كومبلكس على زد سي كومبلكس. صافي هذه بالنسبه للايكغيك ان 2. اذا دابا خرجنا ايكغيك ان 2 خرجنا ايكغيك ان ان. شنو بقى لنا؟ بقى لنا ايكغيك 2 1 و ايكغيك 2. ثم نخرجوا بنفس الطريقه. شوفوا واش يمكن لينا باش نعوضوا. اللي عوضنا هنا اي ان يعني عاوتاني نمشيو نخرجوا اي 2 من وحده فيهم ونعوضوها في الثانيه. صافي نخرجوا اي 2 من وحده فيهم ونعوضوها في الثانيه. ولا يمكن لي ندير واحد الحاجه. شنو هي؟ هي انني نجي نعوض هاد اي ان هادي نعوضها هنا. صافي يمكن لي نعوض داك اي ان
اذا دابا كما قلت لكم بحال هاد الماتش خرجت اي ان، يمكن لي نمشي نعوضها هنا ولا نعوضها هنا، غنخرج ايدو بدلاله في 1 و في 2. اذا عندي اي ان شحال كتساوي، غنمشي نخرج ايدو شحال كتساوي. مازال غنشوف الطريقه الثانيه اللي هي الطريقه ديال لانفيرس الحصه المقبله. اذا بالنسبه لهنا مثلا نجي نعوض انايا مثلا اي ان نعوضها هنا، شنو غتولي عندي في ان؟ شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا هي هذه غنسميها مثلا 1 على زد ان، غنسميها زد تي. هي 1 على زد ان حيت غتعقد لي القضيه تما شويه، هذه غنسميها زد تي. هذه هي زد تي، هذه كامله هي زد تي. 1 على زد ان هي زد تي. اذا بالنسبه لفي ان قلنا نعوضوا اي ان هنا مثلا، شنو هنا غنعوضوا في ان حيت كتبنا في ان، يعني نعوضوا اي ان غتولي لي ار بلس زد كومبلكس ار بلس زد سي كومبلكس نضربها في اش في اي ان، حيت انا اي ان هي زد تي، حيت 1 على زد ام هي زد تي كومبلكس في 2 وهنا موا اش زد سي كومبلكس بلس زد ال على زد سي في زد ام، يعني كومبلكس بلس زد ال كومبلكس سوم على اش؟ على زد سي كومبلكس و زد ام كومبلكس في ان. صافي، وعاد عندنا بلس هادشي هذا. شوف انا ما عادش خلينيش هاد السبوره نخدم، صافي ما عادش خلينيش نخدم. هادشي دير دابا انا نوجهك هادشي دير، غتمشي غتكمل غدير تعويض بيك. عوضتي اي ان هنا، ملي تعوض اي ان هنا غتولي لك دلاله في 1 و في 2، غيبقى لك المتغير الوحيد هو اي 2، يعني اي ان كتمشي كتولي بدلاله في 1 و في 2، وكتمشي تخرج اي 2 شحال كتساوي ياك، وكتعطيك اي 2 كتساوي شي حاجه مضروبه في في 2 زائد شي حاجه مضروبه في في 1 كما عطاتناها، وكتقول باللي داكشي اللي مضروب يعني اي 2 كتساوي داكشي اللي مضروب في في 1 راه هو ايكغيك دو 1، وداكشي اللي مضروب في في 2 راه هو ايكغيك دو. صافي، حنا الاولى حنا خرجنا، الثانيه راه هي السبوره اللي ما استفدتش. بغيت صراحه نخرجها ولكن ها انت كتشوف، يعني ضروري خصك تمسح شي حوايج وانا خصني نخلي شي حوايج يعني خصك تشوف فيهم، فماشي مشكل. مازال غنشوفو الطريقه الثانيه ديال لانفيرس ديال الماتريس. نشوفكم في حصه مقبله مع تتمه التمرين.